الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله راح نشوفوا كما قلنا بعد الحصة الثانية، نشوفوا أنماط النصوص اللي راح نقراهم في السنة الرابعة متوسط. Typologie et caractéristiques des textes étudiés en quatrième année moyenne des trois projets. تصنيف وخصائص النصوص المدروسة في سنة رابعة متوسط. هذا المرجع اللي اعتمدت عليه هو من دومين جروب فيسبوك. Voilà, alors, le groupe Facebook professeur et enseignant de français avec Malek et Walid Baba. Oui, maintenant يعني c'est pas le mien. مرجع مليح، وراح تلقاو ان شاء الله الرابط تاع التحميل تاع هذا الملف الفيشي هذا في الاخر في صندوق الوصف. نبداو une remarque. عندنا ملاحظة فقط، قالك dans le programme de la quatrième année moyenne, on ne va pas se perdre dans l'analyse de la structure des types de textes, mais focaliser sur la visée argumentative des textes. معناتها في السنة الرابعة متوسط ما راحش نوضعوا الوقت تاعنا ونركزوا على تحليل المنهجية، ولا كما نقولوا اللي هي مقدمة والعرض والخاتمة. يعني ما يهمناش البناء، الستركتور تاع النص، هيكل النص، الهيكل ما يهمناش الهيكل تاع النص، وإنما يهمنا الهدف الجدلي فيه ولا الحجاجي. يعني هذاك النص سواء كان نص سردي ولا وصفي، ما يهمناش الشكل تاع النص السردي مثلا تاع سيتواسيون انيسيال، ديرولمون دي زيفينمون، سيتواسيون فينال، ما نحلوش هذيك، ما تهمناش. واش يهمنا انه في هذاك الحوار او في نعم في هذاك السرد كان فيه هدف الاقناع، هدف الحجاج. هذا هو اللي راح يهمنا. نبداو بلو بروميي تيب اللي راح نقراو في لو بروجي 1 سيكونس 1 اللي هو لو تيب ديسكريبتيف، النمط الوصفي. عندنا à quoi sert-il, quelques indices et outils linguistiques, quelques exemples d'utilisation. أول شيء à quoi sert-il، على وهي يعبر واش يمثل لو تكست ديسكريبتيف، واش يهدف إلى décrire, montrer ou bien donner à voir. الوصف وتقديم شيء. Décrire et montrer les caractéristiques des lieux, des personnages, des êtres, des choses et des sentiments. يعني النمط الوصفي هذا يقدر يوصف خصائص أماكن، أشخاص، كائنات، جماد ولا أشياء، وأيضا مشاعر. Permettre au lecteur de visualiser ou d'imaginer ce qui est décrit. يسمح للقارئ باش يقدر يتخيل ويقدر يكون صورة في مخه على الحاجة اللي راهي وصفناها. Les indices et les outils linguistiques، العلامات اللي تدل على باللي النمط هو تكست ou c'est un type descriptif. les indices يهمونا بزاف لأنه نحتاجوهم باش في البيان يشتيو يديروا سؤال تاع كاين لو تيب دو تكست ولا يقولك لو سو تكست اي دو تيب مثل اختيارات. لازم تكون تعرف لي زانديس باش تقدر تخير واش من دي. alors les indices et les outils linguistiques، عندنا les temps verbaux de base هما الازمنه اللي نستعملوهم تاع التصريف. عندنا l'imparfait، le présent de l'indicatif، هما اللي نلقاوهم في le texte descriptif. le texte descriptif aussi il est caractérisé par les repères spatiaux et informations sur le lieu. يعني عندنا معلومات على الأماكن، و مميز ب قلنا المعالم، les repères معالم المكانية، les repères spatiaux، حاجة تدل على المكان. alors عندنا les principaux marqueurs de relation. les marqueurs de relation نسميهم نقولوا الروابط. عندنا بزاف روابط، عندنا روابط مكانية وعندنا روابط زمانية. الروابط المكانية اللي هما لي marqueurs d'espace
et de lieux اللي هما ici, à côté, près de, ailleurs, au, bas, devant, derrière, etc. عندنا تاع le temps تاع الزمان اللي هو premièrement, ensuite, d'abord, etc. عندنا maintenant troisième indice اللي هو syntaxe et vocabulaire. vocabulaire كما تعرفوا هي المفردات، اي حاجه نتعلقوا المفردات اسمها vocabulaire. la syntaxe واش هي la syntaxe؟ la syntaxe هي la relation entre العناصر، العلاقه ما بين العناصر تاع الجمله. عندي جمله فيها فعل فاعل مفعول به، هذيك العلاقه بيناتهم اسمها la syntaxe، ولا بطريقه اخرى بتعبير مبسط نقولوا la grammaire. syntaxe c'est presque on dit la grammaire. هذه لا syntaxe هي العلاقه بين الجمله، تبني لنا طرف لنا الجمله. présence adjectif وجود الصفات، وعندنا لتحت subordonné relative باقي ولا بالكو، وعندنا complément du nom. هادو ثلاثه adjectif complément du nom subordonné relative كنا سميناهم les expansions du groupe nominal ولا les expansions du nom. هادو هما. عندنا حاجه الثالثه أول حاجة رابعة اللي هي لي فيرب اتريبيوتيف، أفعال الإسناد. عندنا اللي هما être, sembler, paraître, etc. بون وين نلقاو هذا لو تيب ديسكريبتيف؟ وين نلقاو بزاف في لي غيد توريستيك، الدليل السياحي ولا دو فواياج، الدليل تاع السفر، دليل المسافر ولا الدليل السياحي نلقاو فيهم تيب ديسكريبتيف. في لي ديبليون مطويات، بورتري نص تاع يوصف لك شخص، يوصف لك صورة، وصف صورة بورتري. بوبليسيتي إشهار، يوصف لك منتوج. بوتيت أنونس إعلان صغير. غيد على الانتيريور دان رومون، ولا نلقاو دليل داخل رواية، يستعملوا فيه النمط الوصفي. النمط الثاني اللي راح نحتاجوه في لو بروجي 1 سيكونس 2 اللي هو النمط السردي، لو تيب ناراتيف. À quoi sert-il? Il sert à raconter une histoire, un récit historique ou des événements imaginaires, réels ou documentaires. عندنا من هذا النمط السادس نستعملوه باش نحكيو حكاية، قصة، un récit historique، نص تاريخي. وعندنا des événements imaginaires، يشوفون في السنة الثانية متوسط، شفنا les événements، les histoires، les événements imaginaires اللي هما la légende, la fable, le conte، ولا des événements réels شفناهم في la troisième année moyenne اللي هما كيما les événements réels comment dirais-je مثلا نورمالمون تكونوا قريتوهم في الفصل الثالث، ولكن متوسطوش اللي هما عندنا كيما لا بيوغرافي والاوتوبيوغرافي، السيرة الذاتية، لو سوفونير، هادو ce sont des événements réels. وعندنا لي زيفينمون اوسي او دوكيومونتير، احداث وثائقيه، هادو شفناهم في الفصل الاول تاع سنه ثالثه متوسط ايضا اللي هما لو في ديفير، هذاك سو سون دي زيفينمون دوكيومونتير. وعندنا لي زيفينمون ريال قلنا هما كيما لو سوفونير، بيوغرافي، اوتوبيوغرافي، هادو كانوا في الفصل الثالث ما وصلنا لهمش. بون اون باس اوتر شوز اللي هي لي كاركتيرستيك ولا لي زانديس تاع هذا لو تيب ناراتيف. لي زانديس تاعو هو لي طون فيربو، عندنا بريزون، الانديكاتيف، باسي سامبل، امبارفي اي لو باسي كومبوزي. هادو هما لي طون نلقاو فيه ايضا لي روبير تومبوريل اي لي فيرب داكسيون، نلقاو فيها علامات ولا معالم الزمان. لي روبير تومبوريل مادام هذا السرد، لانه السرد يعتمد بزاف على تسلسل الاحداث، يعتمد بزاف على يحكي لنا احداث يعني تكون متسلسله زمنيا، يعني تهم بزاف الزمان، بصح في الوصف يهم المكان. مع انه حتى في التيب ناراتيف نلقاو لي روبير سباسيو، ولكن بزاف يعني حاجه اللي كيما نقولوا مميزه للتيب ناراتيف هي لي روبير تومبوريل. عندنا اوسي لي فيرب داكسيون، افعال الحركه، لانه هنا راح يسرد حدث، احداث يعني فيها حركات، فيها يعني الشخصيات تاع هذيك، الشخصيات تاع الاحداث هذيك راح تتحرك، يعني راح دير حركات. الوغ نحتاجو لي فيرب داكسيون. وين نلقاو لو تيب ناراتيف؟ نلقاوه في لو ريسي هيستوريك ولا نص تاريخي، في لو كونت، في لو رومان روايه، ريبورتاج تحقيق صحفي، في ديفير، فابل، لا بوند ديسيني. لا بوند ديسيني كنا شفناها في السنه الثانيه متوسط،
اللي هي رسوم التخطيط ديالك وفيها لي بارول لي بول هذوك دو بارول، هذيك هي لا بوند ديسيني، عبارة عن رسوم. إذا لو تيب نيميرو 3، النمط الثالث اللي راح ندرسوه السنة في لو بروجي 1 سيكونس 3 راح يكون لو تيب انفورماتيف، نقدروا نقولوا الإخباري، إنه يسير à informer. Bon, le texte informatif a de renseigner et de communiquer des connaissances sur un sujet donné. يهدف هذا النص أو هذا النمط إلى الإعلام والتواصل أو توصيل معلومات حول موضوع معين. C'est fournir des informations pour un but précis. ولا نقولوا التزويد بمعلومات لهدف معين. هذا هو التكست انفورماتيف. عندنا les indices تاع le texte informatif. les temps verbaux عندنا présent de l'indicatif, passé composé, impératif présent. عندنا أيضا le futur simple اللي هو نلقاوه en fonction des exigences de l'écrit entendu، يعني مع متطلبات الكاتب إذا كان يحتاجه يستعمل. On passe à autre chose. Il y a l'emploi des structures de cause et de conséquence. نلقاو فيها بزاف السبب والنتيجة. la cause et la conséquence. عندنا وين نلقاو في les nouvelles journalistiques. alors les nouvelles journalistiques sont des textes informatifs واللي هي نقولوا أخبار ولا الحقائق الصحفية. lire un journal ببساطة lire un journal c'est lire des textes informatifs، يعني اللي يقرأ جريدة ويقرأ des textes informatifs، هذوك الجريدة كامل sont des textes informatifs. هنا كانت ملاحظة، ربما واحد يقول كيف احنا شفنا باللي lire un journal ولا لو جورنال فيه في ديفير. لي في ديفير قلنا باللي احنا لي في ديفير تيب ناراتيف. هنا الحاجة اللي نكدو عليها انه ما كانش نص فيه فرد نمط. يا اخي في اللغة العربية ابسط مثال، في اللغة العربية في الاختبار واش يقول لك السؤال تاع النمط، يقول لك ما هو النمط الغالب على النص، وما يقولكش ما هو نمط النص، لانه هذا سؤال خطأ، انه ما كانش نص في فرد نمط. دائما النصوص يكونوا فيها نمطين الى 3 انماط، لانه على حساب الاحتياجات تاع الكاتب يقدر ويسترد في نفس الوقت، لانه سكيما السرد يحتاج الوصف ويحتاج في نفس الوقت الاخبار، ولكن الغالب دائما هو السرد، احنا نهزو دائما النمط الغالب إلا إذا كانوا نمطين يعني مستعملين في زوج بزاف نكتبوهم في زوج، بس إذا كان النمط غالب وهذاك استعملناه مرة ولا مرتين ما يهمناش، ولكن هذا لا يمنع أنه نلقاو في نص عدة أنماط. On passe au quatrième type، النمط رقم 4 اللي هو le type conversationnel. le type conversationnel ولا نقولوا le type dialogué. un texte conversationnel ou un texte dialogué. Le texte conversationnel est utilisé pour 1. rapporter des propos, transposer à l'écrit des propos entendus. معناتها نديرو تقرير على كلمات سمعناهم، نعاودو نكتب، يعني مثلا درت الاخر التقيت بشخص هضرت معاه، هذيك الكلام اللي دار بيناتنا هذاك وكاين نردو نكتبو اليكري نكتبو بهذا النمط الحواري كما نقولوا حنا في اللغة العربية. عندنا الهدف الثاني منه هو échanger et interagir à l'oral، معناتها تبادل والتداخل أو التدخل في شفويا ولا نعم شفهيا. faire avancer l'action dans un texte ou maintenant oui dans un texte. Maintenant on passe aux indices. Les indices dans le texte conversationnel ou le type conversationnel اللي هما des changements d'interlocuteur et la prise de parole. les changements d'interlocuteur يعني كل خطرة يبدل لك المتحدث، ولا prise de parole دائما نديرو ان تيغي، كي نديرو ان تيغي في بداية السطر معناتها هو كي واحد أخذ الكلمة، هي la prise de parole. واش نلقاو ايضا فيه لي بوز، لي ريبيتيسيون، لي زيزيتاسيون. نلقاو في النمط هذا نلقاو قادر لا ريبيتيسيون تكرار، قادر يعاود الكلمه هذيك عده مرات في كلامه، انه يعتمد على العفويه، ما يهضرش يعني ماشي كيما بدات نقول لك نص سردي واحد
يدير الحكاية راح يدرسها يعني ويبدا يبدل فيها، ولكن التكست هذا الحواري يعتمد على واش صرا لحظيا. يعني انت كتكون تهضر به راح دير التكرار، بالتالي لازم تنقلو نفسه على الورق. الو نقدروا نلقاو فيه لي بوز يتوقف يدير هكا باغ اكزومبل 3 بوان دو سسبونسيون هذوك، وعندنا لي زيزيتاسيون التردد يتردد في الاجابه مثلا ولا يجاوب من بعد يعاود يجاوب مره اجابه واحده اخرى وما الى ذلك. وايضا دي زانترجيكسيون اللي هي تدخلات ولا المداخلات، حنقولوا تدخلات. مثلا يكون يهضر واحد ومن تقعد يدير 3 نقاط وهو ما كملش الهضره تاعو ويبدل الانترلوكوتور، معناتها هذاك الانترلوكوتور او كي تدخل في الوقت اللي كان يهضر فيه الاخر. نلقاو في لو ديسكور ديريكت خطاب مباشر. ما معناتها خطاب مباشر؟ معناتها شوفوا الانديس اللي تحتو لا بريزونس دو غيومي دو تيري دي دو بوين دو فول، معناتها خطاب مباشر. مثلا يقول لك باغ اكزومبل لو جورناليست دو بوين، الصحفي شغلو معناتها هو اللي راح يهضر. لو جورناليست دو بوين غيومي ويبدا يكتب الكلام. لي تيري قلنا لي تيري نستعملوهم باش نديرو لا بريز دو بارول، لي دو بوين افون الاخر. لي بول اذا كان عنده اون بوند ديسيني. حاجه اخرى اللي هي لورغانيزاسيون باغ اكت سان او بول، يعني هذا النص منظمو على حساب تسلسل نتاع الوقائع ولا اذا كانوا لي بول. عندنا اخر حاجه اللي هي قلناها لا بريزونس دي غيومي دي تيري. عندنا ليدونتيفيكاسيون دي انترلوكوتور، تعريف بالمتحدثين. لي انتروغاسيون نلقاو فيها بزاف اسئله، نلقاو فيها دي زيكسكلاماسيون تعجب، ونلقاو فيها دي انترجيكسيون اللي قلنا تدخلات. وين نلقاو لو تكست ديالوغي ولا لو تكست كونفرساسيونيل؟ نلقاوه في الانتراكسيون اورال كوتيديان في الحديث تاعنا اليومي، l'échange de questions et de réponses تبادل الأسئلة والأجوبة، pièce de théâtre ولا مسرحية على ساينات. عندنا لا بوند ديسيني قلنا هي رسوم فيها لي بول دو بارول هذوك، l'interview et l'entretien، وعندنا le dialogue entre personnages. عندنا اخر نمط اللي راح نشوفوه في لو بروجي 3 اذا كان وصلنا له ان شاء الله، اللي هو لو تيب اكسبليكاتيف ولا نقولوا لو تيب ديداكتيك. تيب اكسبليكاتيف ولا تيب ديداكتيك. Ce type de texte a une grande diversité de fonctions. هذا النمط هو نمط يعني شاسع واسع وعنده بزاف وظائف. وظيفة مثلا expliquer, informer, faire comprendre et renseigner. يشرح، يخبر، يعلم، يفهم. عندنا mettre en évidence les causes d'un problème et les solutions possibles، يمدك أسباب تاع مشكلة معينة والحلول الممكنة. inciter à agir ou à se comporter d'une façon précise، يحث الأشخاص على التصرف بطريقة معينة. يأمر ordonner، donner des instructions، يمدك تعليمات. des conseiller، ينصح. guider et orienter، التوجيه أيضا. نكمل في النمط explicatif اللي هو نقدر نقولوا أيضا إخباري، هو يشبه الانفورماتيف ولكن هو يكون واسع عليه. انفورماتيف يمدك معلومة، بس explicatif يشرح. عندنا le type de texte. ce type de texte peut comprendre، يقدر يحتوي على هما لي زانديس تاعو العلامات. un lien de causalité، رابطة سببية، وهذه كاينة في اللغة العربية. في اللغة العربية نلقاوها مثلا في الشعر، في القصيدة الشعرية مثلا يقولك سؤال، يقولك ما هي، هذه تشوفوها إن شاء الله في الليسي في اللغة العربية. يقولك ما هي الرابطة بين البيت الأول والبيت الأخير مثلا. نقولوا الرابطة بين البيتين هي رابطة سببية. ما معنى الرابطة السببية ولا لو لين دو كوزاليتي؟ مثلا هاو قال لك مثلا كوز كونسيكونس، سبب نتيجة. ولا نقولوا بروبليم سوليوشن، عندي مشكل وعندي الحل. المشكل هذاك والحل الرابطة بيناتهم هي سبب، يعني مشكل هذاك المشكل هو السبب. على هذاك يستلزم هذاك السبب تستلزم الحلول.
هذه رابطة نقولوا سببية، ولا الكوز كونسيكونس السبب والنتيجة، بروبليم ولو كوز المشكلة المشكلة والأسباب تاعها، رابطة سببية دايما. نلقاو فيها بلا الرابطة السببية نلقاو فيها لي زيكزامبل، هنا أمثلة بزاف لأنه يشرح il explique des comparaisons pour souligner les ressemblances et les différences. مقارنات يستعمل فيها المقارنات باش يبين لك واش هما أوجه التشابه وأوجه الاختلاف. les ressemblances هما أوجه التشابه et les différences أوجه الاختلاف. عندنا نلقاو فيه une réponse à une question ou à un problème posé de façon explicite ou implicite. نلقاوه يجاوب على سؤال، هذا السؤال قادر نلقاوه دون فاصون اكسبليسيت، معناتها نلقاوه في النص هكا بعلامة الاستفهام، ولا امبليسيت ضمني، يعني ظاهر يكون ظاهر مباشر اكسبليسيت، ولا ضمني امبليسيت. وحنا شفناها في السنة الأولى متوسط في التكست اكسبليكاتيف كي قرينا، قلنا فيه تخوا لا ستركتور تاعو في الهيكل تاعنا فيه تخوا فاز. لا فاز سميناها لا فاز دو كيستيونمون. علا سميناها لا فاز دو كيستيونمون خاطرش فيها تساؤل في الاخير، على كذا سميناها. ولانه في السنه الاولى وحنا كنا نقراو دي تكست اكسبليكاتيف اللي فيهم لا كيستيون اكسبليسيت. نشوفوا حاجه اخرى، ان اوتر انديس قال qu'il peut comprendre aussi des conseils, des ordres قلناهم قبل، des comportements سلوكات، des étapes خطوات، des règlements لائحة لوائح، مثلا des instructions تعليمات etc. حاجة مميزة أيضا اللي هي une structure énumérative. ما معناتها une structure énumérative؟ جاية من كلمة énumération. أظن هذه الكلمة تذكروها، شفناها في السنة الأولى متوسط. شفنا لو تيب اكسبليكاتيف، قلنا شفنا لي بروسيدي اكسبليكاتيف. واش هما لي بروسيدي اكسبليكاتيف؟ كنا قرينا مثلا لا ريفورمولاسيون إعادة الصياغة. شفنا أيضا لينوميراسيون. واش هي لينوميراسيون؟ مثلا كيما هنا في هذا هنا في هذه الخانة، ce type de texte peut comprendre 2 points ويرجع السطر ويبدا الأخرى. نقدروا نقولوا بالعربية التعداد، 2 points ويرجع السطر يبدا يدير يعد في المراحل ولا في العلامات على حسب واش الموضوع تاعك. هذه هي لونيميراسيون. ستركتور انيميراتيف قلنا هي جايه من لونيميراسيون. لونيميراسيون حاجه مميزه ليكسبليكاتيف، وايضا لا ريفورمولاسيون هذو سميناهم دي بروسيدي اكسبليكاتيف. لو تيب اكسبليكاتيف نلقاوه في لي مانويال الدليل ولا في الكتيب، نلقاوه في لا ريفو، نلقاوه في لونسيكلوبيدي اللي هي الموسوعة، ونلقاوه في لو ديكسيونير القاموس. هذا بالنسبة للتكست اكسبليكاتيف. إذا لحد الآن واش شفنا لي تيب، نلخصو كلش الآن. شفنا لي تيب دو تكست اللي حنقراوهم في سنة رابعة. قلنا لو بروجي ان سيكونس 1 راح نقراو تيب ديسكريبتيف، وشفنا واش هما المميزات نتاعو. سيكونس 2 نقراو لو تيب ناراتيف، وشفنا المميزات تاعو. حاجة سيكونس 3 قلنا نشوفو لو تيب انفورماتيف، وشفنا المميزات تاعو اللي هو إخباري. ونا بروجي 2 راح نشوفو نمط واحد في لي 2 سيكونس اللي هو النمط الحواري، ولا بالفرنسي نقولو لو تيب كونفرساسيونيل ولا لو تيب ديالوغي. عندنا في لو بروجي 3 قلنا راح نشوفو نمط ايضا اخباري واللي هو اكسبليكاتيف ولا ديداكتيك. قلنا هذا اذا كان كفانا الوقت وصلنا كملنا المنهاج راح نوصلوا ان شاء الله، اذا ما كملناش هذوك بزايد. الان جو في مانتونون نحبسو هنا وراح نقسمو هذا الفيديو الى قسمين، نحبسو هنا ومن بعد في الفيديو الثاني حنهضروا على ان اوتر تيب اللي هو تيب مهم واللي هو راح نحتاجوه السنه من بدايه السنه الى نهايه السنه. اذا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.